كلمات قلت عسى أن توقف ما في القلب من النسف. أضفهم يا تاريخ إلى عدد المليون والنصف. اكتب واستعمل في ذاك حبرا من نور الشمس، عمن بغية أن يحيي كم من نفس ضحى بالنفس. حزن شريكة فيه كل النواحي، ضج الجميع بالعويل والنواحي. سقطت من السماء في ذاك الصباح، سقطت بعد التهام النار للجناح. قول احكي قصتهم للكل يا أشجار الليمون، عمن بالروح ذادوا عن هذا الوطن الميمون. هطل الدمع لما راحوا أعلى من ذات الحبك، راحوا عنا لم يبقى منهم إلا ذكرى تبكي. يا أصحاب السيارات يشهد الطريق السيار، أنتم بعداد الموت الآن لولا ذاك الطيار. يا من يسكن بجنب ذاك الحقل المشؤوم ادعوله، ليست بفضله بيوت ذاك الحي الآن مشعولة. منهم من كان يمضي آخر السنون، أتاه دون إنذار ريب المنون. منهم من كان مقبلا على الزواج، مات الجميع لم نحظى بأي ناجي. كم آلمنا ذاك الخبر أفاض من العين عبرا، ربي ندعوك ارحمهم وارزق ذويهم الصبر. وحدك تعلم كم من قلب مكسور يرجو الجبر، تدري أن ما حل بهم كرصاص يخترق الصدر. ربي إنما ألم بنا في القلب حزنا أذرا، في طرفة عين فارقنا 260 شطرا. لا علم لنا إلا ما منك تعلمنا أنت الأدرى، أرنا حقيقة ما حل أكان قدرا أم غدرا. صوت على في كل بيت حزنا وردا، منه البلابل استحت من أن تغردا. يا دهر اكتب عنهم لمن سيأتي في الغد، اكتب الحروف بالياقوت والزبرجد. يرنو الكل إلى هذا الحلم النبيل، من منا لا يريد الموت في سبيله. لكنك ما دمت حيا لا قتيلا، لم تقدم مما قدموا فتيلا. يرنو الكل إلى هذا الحلم النبيل، من منا لا يريد الموت في سبيله. لكنك ما دمت حيا لا قتيلا، لم تقدم مما قدموا فتيلا.